السلام عليكم مشاهدينا، واهلا وسهلا فيكم بحلقه جديده من مطبخ الشيف احمد. اللي بحب الفلافل يتابع معي هيدا الفيديو وهيدا الوصفه الشهيه جدا. طبعا مثل ما بتعرفوا في وصفات كثيره من الفلافل حسب البلد وحسب الشخص. اليوم رح اعمل وصفه فلافل طيبه كثير على طريقتي انا بمكونات خاصه فيي. تابعوا معي هيدي الوصفه اللذيذه والطيبه. مثل ما بتشوفوا هون عندي حمص نقعته تقريبا 12 ساعة ليلة كاملة، يعني بيكفي، ما حطيت معه شيء بس مي. وايضا عندي فول مجروش او فول مقشور كمان، هيدا نقعته بالمي كمان بدون كربوني بدون شيء. اللي ما عنده فول مجروش وصعب يلاقي فيه يستعمل فقط الحمص، ولكن صدقوني هيك بتكون اطيب. طبعا هلا هون رح نطحن الحمص والفول مجروش حسب البلندر. عندي في استعمل مكنة اللحمة اذا عندي على الناعم، المهم يكون خفاق قوي. اخلط كزبرة هون، بصل، استعمل بصل احمر اليوم، ثوم، شوية مي، وهون هلا بدي اخلط. الفلافل طحنتها صارت عندي بهذا الشكل. طبعا المقادير كلها رح تكون اسفل الفيديو. المي اللي حطيتها معها كانت كافيه، ما بحاجه ضيف مي. مثل ما عم تشوفوا ما لازم اطحنها كتير ناعم تا ما تطلع صبه وحده. هلا هون في فرزها وايضا في اشتغل فيها. اذا بدي فرزها بفرزها هلا قبل البهارات والكربوني. هلا رح ريحها شي نص ساعه بالبراد وبنرجع بنخلطها وبنقليها. هلا نحن جاهزين للقلي. من بعد نص ساعة اكيد غطيناها وحطيناها بالبراد. بدنا نملح ونبهر ونحط كل المكونات. عندنا هون ثوم بودرة، كزبرة يابسة، كمون ناعم، فلفل اسود. وبتسمعوا مني استعملوا بهار الكاري بهيدي الوصفة. مثل ما قلت لكم اليوم الوصفة على ذوقي، حطينا بهار الكاري. عندنا هون هلا كربونة اللي هي عادة بتستعمل بالفلافل. الكربونة مشاهدينا عملها تفتت الفلافل وتطلع هشة من الداخل. ما بدي كتر. طبعا المقادير قلت لكم رح تكون اسفل الفيديو. رح احط معها اليوم بيكنج باودر. البيكنج باودر عمله بيعطيها عملية ارتفاخ، فهول المكونين مع بعض رح احصل فيهم على فلافل حجمها جيد ومقرمشة وهشة وكتير كتير طيبة. ومش كل العالم بتعرف موضوع البيكنج باودر والكربوني مع بعض، لانه في ناس تستعمل بيكنج باودر لحال، هيدا غلط. في ناس تستعمل كربوني لحال، اوكي بيمشي الحال. اذا بضيف البيكنج باودر بحصل على نتيجة افضل. هلا نحط البيكنج باودر والكربوني وبنخلط. واذا حسيناها شوي بعدها غير متماسكة نضيف شوية مي مثل ما قلنا. هلا هيدي صارت عندي جاهزة متماسكة. طبعا اذا كانت طقس شوب يستحسن ارجع احطها شوي بالبراد، بتتكامش بتصير تمام. هلا بدنا نقليها. لا اتاكد انه الزيت عندي حامي، لازم يكون حامي اكثر من المتوسط بشوي، مش نار. بحط شوية اوكي مثل ما عم بتشوفوا. قبت على الوجه صار عندي الزيت جاهز. عندي هاي تبعية الفلافل بتجيبوها من المول، من سوبر ماركت، رخيصة كتير. بدي اكبس، ما لازم كتير اضغط عن الوسط، اوكي، بس عن الجوانب خليها شوي بشكل هرمي. اوكي، ليش ما بضغط؟ مشان ما تطلع عندي مكدسة. اكيد فينا نغطها بالسمسم حسب الرغبة، نعملها مجورة بالنص، يعني فينا نضغط عليها شوي هيك. اوكي، ونحطها كل واحد حسب رغبته. هلا رح نقلي.
شوفوا عندي هشة رائعة جدا، شكلها جميل، في يحطن على ورق او شي هيك عالي على شبك. هيدي الفلافل المقرمشة الشهية رائعة جدا. رح نعمل اطيب ساندويش. فلافل ولا اشهى، رح نتذوقها. رائعة جدا، مقرمشة. الكاري اعطاها طعمة بتجنن. البيكنج باودر مع الكربونة سوا، هيدي ما حدا رح يعلمكم اياها، انا حبيت لكم اياها. رح تشوفوا قديش رح تفرق عن ما انه تحطوا فيها مكون واحد. عن جد فلافل رائعة، مقرمشة شهية، فيكم تحطوا كبيس لفت معها اللي بدكم اياه. انا حبيت احط كبيس عادي ولا اروع من هيك. بتمنى انكم تشتركوا بهذه القناة على صورتي اللي بتبين على الشاشة، وضغط على زر الجرس ليوصلكم كل جديد. جربوا هيدي الوصفة واعطوني تعليقاتكم، والى اللقاء الى حلقة مقبلة.